السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا على قناتكم شروحات حصرية. يسعدني أن أقدم لكم في هذا الفيديو تطبيق جميل جدا وأكثر من رائع. ولكن قبل كل شيء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الإشعارات حتى يصلكم منا كل جديد. وحابب أشكر كل اللي بيكلموني ويدعموني واللي بيكلموني ويوجهوني وينصحوني نصائح غالية جدا. أنا بشكرهم وربنا يكرمهم يعني. وأنا بحب دائما اللي يوجهني للطريق الصحيح. تالت حاجة، التطبيق اللي معانا النهاردة تطبيق هيضيف مؤثرات صوتية للملفات الخاصة بيك، اللي هو مؤثرات صوتية. طبعا مش اسم التطبيق كده. التطبيق ده يتميز بعدة مزايا. أول حاجة أن التطبيق واجهته باللغة العربية. بحب أنا أوي التطبيقات اللي هي بتكون باللغة العربية يعني. تاني حاجة أن التطبيق لا يحتوي على إعلانات. تالت حاجة أن هذا التطبيق يمكنك من خلاله تسجيل ملف والتعديل عليه، أو استيراد ملف خارجي والتعديل عليه أيضا. رابع حاجة مما يميز هذا التطبيق عن جميع التطبيقات الأخرى سرعة الحفظ. لو احنا مثلا عدلنا على الملف وعاوزين نعمل له حفظ، بيحفظ يمكن بسرعة البرق، بسرعة حاجة سريعة جدا يعني. وكمان خامس حاجة، ممكن نشغل المؤثرات الصوتية دي ونسمعها أثناء ما احنا بنسجل، كأننا بنسجل في مايك. ومش لازم طبعا نحط السماعة عشان نسمع المؤثرات في السماعة وكده، لا، بنسمع الصوت بيطلع من السماعة الخارجية بتاع الهاتف بشكل طبيعي جدا. ندخل سويا على التطبيق عشان ما نطولش اكتر من كده ونشوف هنعمل ايه. دقيقتان و21 ثانية. واس سمارت ابس لوك اف تي باتري نجيب التطبيق مع بعض. فويس اف اكس، ده اسم التطبيق. فويس اف اكس. الاحرف نشوفه حرف حرف مع بعض. حرف كابيتال في كبير في او او اي اي ان سي سي تشارلي اي اي ايكو. حرف كابيتال اف كبير فوكس دروت. اف. حرف كابيتال اك فويس اف اكس، فويس اف اكس. الاحرف المهم يعني تلقائي. فويس اف اكس. نفتح التطبيق. تسجيل الصوت منيو اوبن، زر تسجيل الصوت. اول ما بنفتح التطبيقات، لو التطبيق لو طلب مننا الاذونات طبعا بنعطيه الاذونات اللي هو عاوزها او اللي محتاجها. طيب، بيفتح. اول ما بنفتح التطبيق بيفتح معانا بالواجهة دي اللي حضراتكم شايفينها على الشاشة. بنجد عندنا عدة تبويبات. التبويبة الاولى منيو اوبن، زر منيو، اللي هي قائمة او درج التنقل او القائمة الجانبية. تسجيل الصوت. طبعا تسجيل الصوت دي لانه واقف على تسجيل الصوت. المزيد من الخيارات، زر هنا المزيد من الخيارات. بلاي ايتم بدون تأثيرات. بعد فويس كده اف اكس. المؤثرات. طيب، اول ما بنفتح التطبيق بيظل يجيب لنا ايه؟ البرنامج التعليمي. يقول لك مرحبا بك ويقول لك اسم التطبيق يعني وكده، ويجيب لك مميزات التطبيق وما يحتوي عليه التطبيق. المهم منيو اوبن، بنتخطى الكلام ده كله. بيفتح معانا بالواجهه دي زي ما احنا قلنا. هنفتح ونتصفح مع بعض. منيو اوبن، زر اول حاجه نفتح منيو اللي هي القائمه ونشوف ايه اللي فيها. قائمة. لم يتم التحديد المثل إضافة وأنا أيضا إلى الحال مربع اختيار التوصية بهذا على جوجل. بنجد عندنا عدة تبويبات. أول تبويبة أو أول زرار اللي واقف عليه ده، ممكن نضغط هنا ونعمل بث مباشر من خلال التطبيق بالمؤثر الصوتي اللي احنا عاوزينه يعني. ممكن اللي هي التطبيقات اللي هي بتدعم البث الصوتي. تم التحديد تسجيل الصوت. طبعا هو متحدد بعد كده، بيقول لك تم تحديد تسجيل الصوت، لأنه متحدد على تسجيل الصوت اللي احنا نسجل من داخل التطبيق. تشغيل الأصوات المباشرة. تشغيل الأصوات المباشرة اللي هي تشغيل الأصوات اللي هي المؤثرات الصوتية. لو احنا شغلناها بنشوف وبنسمع المؤثرات الصوتية. أصوات بث مباشر. بعد كده بيقول لنا أصوات بث مباشر. أصوات بث مباشر دي اللي هي المؤثرات. بيعرض لك المؤثرات يعني. فويس اف اكس.
رشح هذا التطبيق لأصدقائك. بعد كده بيقول لنا رشح هذا التطبيق لأصدقائك، يعني لو ضغطنا عليه هنعمل مشاركة للتطبيق. إعدادات. بعد كده إعدادات الخروج. والخروج. ندخل على الإعدادات إعداد. ونشوف إيه اللي فيها. Voice effects. أعد ضبط الإعدادات. هنا بيقول لنا إعادة ضبط الإعدادات. لو ضغطنا على إعادة ضبط الإعدادات هيعيد ضبط الإعدادات إلى الضبط الافتراضي. دي حاجة بديهية ومعروفة جدا. طيب الأمر اللي بعد كده التفضيلات العامة غير ما فعل. بيقول لنا التفضيلات العامة. نشوف مسار الملف الصوتي. Comma storage emulated. 0. Voice effects. بيقول لك مسار الملف الصوتي اللي هو مكان الحفظ. ممكن نضغط هنا. مسار الملف الصوتي. Comma storage emulated. 0. Voice effects. ممكن نضغط على المكان ده لو احنا عاوزين نغير مكان حفظ الملفات. ترميز معدل البت. 320. هنا بيقول لك يغير نوع الصوت. ترميز معدل البت. بيتحكم طبعا في جودة الصوت وكده، واول ما التطبيق بيجي بيبقى معمول على 128، بس طبعا انا مخليها على 300. هنشوف ترميز معدل البت. 320. KBS. يغير. طبعا مخليها 320 اعلى حاجة طبعا. 100%. شريط تمرير. ده شريط تمرير بنتحكم فيه وبيتحكم لنا في السرعة. في 90%. شريط تمرير. بننزل وبنتحكم يعني. 80%. تفضيلات ستريم غير ما اهو. ترميز معدل البت. 320. KBS. 80%. بنتحكم شريط يعني تمرير. طيب. 100. منفذ استريم 5500. طبعا استريم ده حقيقة لا أدري ما معناها. حاولت أتعرف عليها ولكن لم أفهمها يعني. حول غير ما فعل. بعد كده حول. plus sign. 1. voice effects. اضغط +1 لاقتراح التطبيق. شكرا لك. لم يتم التحديد. المثل إضافة وأنا حول. أنت لديك رخصة البرنامج. طبعا الرخصة بقى والحاجة. سياسة الخصوص. طيب. لدينا تطبيقات أخرى غير طبعا ما فعل. لديهم تطبيقات أخرى ممكن من خلالها تحملها يعني. رجوع. طيب ماشي. تسجيل الصوت. menu open. 7 دقائق وتمام. إيقاف. record button. هنا تسجيل الصوت. record button. زر. ريكورد اللي هو تسجيل الصوت، يعني لو احنا ضغطنا عليه يسجل. audio file button. زر. وهنا audio file لو احنا هنضيف ملف صوتي. لو احنا مثلا ضغطنا على التسجيل هنا ونشوف زر. اهو. المزيد من الخيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. المزيد من 7 دقائق و52 ثانية. بدء التسجيل. القناة وتفعيل الإشعارات إيقاف. حتى 7 يصلكم دقائق منا كل جديد. و58 ثانية. طب عاوزين نوقف إيقاف الصوت أو 8 نوقف دقائق. التسجيل هنعمل إيه؟ هنضغط في نفس المكان اللي احنا كنا ضاغطين فيه. تمام. احنا دلوقتي ركزنا مع بعض اللي هو شغل الملف اللي احنا كنا مشغلين. طب احنا عاوزين نعدل على الملف ده. الأمر سهل جدا. بنسحب بنجد عندنا عدة مؤثرات. play item. سيناجب. comma voice effects. بنجد بقول لك بلاي اللي هو تشغيله، ويقول لك اسم المؤثر الصوتي وجنبه المزيد من الخيارات. play item. ضبط تلقائي. comma voice effect. play item. إنسان آلي. play item. إنسان آلي. play item. إنسان آلي. play item. أنثى. المزيد من مؤثرات. ذكر. مؤثرات صوتية كتير. بتضغط على المؤثر الصوتي بيشتغل. المزيد من نجيب مثلا المؤثرات اللي بتعجبني انا شخصيا. play item. فضاء. طبعا كل واحد للاختيار بقى. play item. فضاء. play item. المزيد من إيقاف. ممكن مثلا play item. فضاء. play item. فضاء. ده مثلا نسمع. المزيد من الخيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. إذا أعجبتكم فيديوهاتنا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الإشعارات حتى يصلكم منا كل جديد. طب عاوزين نوقف الصوت أو نوقف التسجيل هنعمل إيه؟ هنضغط في نفس المكان اللي احنا ضاغطين فيه. play item. voice effects. ده حاجة طبعا مضحكة جدا. play item. فضاء. المزيد من play item. كهف. voice طبعا effects. هنا الكهف بيقول لك كهف يعني المؤثرات الصوتية اللي هي صدى صوت وكده اللي هي الكهف. الكهف ده على 3 مراحل. أول مرحلة play item. كهف. أهو. play item. كهف. comma voice effects. ده كهف واحد نسمعه. المزيد من الخيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. إذا أعجبتكم فيديوهاتنا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الإشعارات حتى يصلكم منا كل جديد. طب عاوزين نوقف الصوت
او نوقف تسجيل هنعمل ايه؟ هنضغط في نفس المكان كل ضغطنا فيه. Play item. Voice effects. تمام. Play item. فضاء. Play item. كهف. Play item. كهف. ده كهف Voice 2 effects. اللي هو المؤثر الصوتي او صدى الصوت الثاني. المزيد من الخيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. إذا عجبتكم فيديوهاتنا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الإشعارات حتى يصلكم. طب عاوزين نوقف الصوت أو نوقف التسجيل هنعمل إيه؟ هنضغط نفس اللي ضغطنا فيه. ده طبعا عالي جدا. Play item. كهف. طبعا صعب يعني. Play item. فضاء. Play item. كهف. ده مثلا الصوت جميل المزيد جدا. من الخيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. إذا عجبتكم فيديوهاتنا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الإشعارات حتى يصلكم منا كل جديد. طب عاوزين نوقف الصوت أو نوقف التسجيل هنعمل إيه؟ هنضغط في نفس المكان كل ضغطين فيه. Play item. Voice وهكذا يعني. effects. طيب Play item. كهف. 3 Voice وليكن effects. مثلا احنا عاوزين نحفظ الكهف المؤثر الصوتي ده عاجبنا، عاوزين نحفظه. هنلاقي عندنا المزيد من الخيارات. زر. المزيد من الخيارات، هنضغطها نجد فيها ثلاث اختيارات. نافذة. اول اختيار ده مشاركة. بنستطيع ان احنا نشارك الملف الصوتي بالتعديل اللي احنا عدلناه عليه على شبكات التواصل. حفظ بصيغة MP. 3 بعد كده بيقول لنا حفظ بصيغة MP3. طيب ضعها كنغمة الأشعارات. بعد كده بيقول لك ايه؟ ضعها كنغمة الاشعارات. إيقاف التسجيل. 11. دي اللي حفظ موجود. بصيغة MP. 3 طيب نعمل حفظ اهو. تنبيه. انتظر من فضلك في الجزء العلوي. Play item. بس اتحفظ. المزيد من الخيارات. زر. خلاص اتحفظ، ما الامر انتهى يعني. الصفحة الرئيسية. Play item. Play item. فضاء. عاوزين نضيف مثلا 12. رجوع. أخلاق. لا. زر. نعم. زر. عاوزين نضيف بقى مشغل التطبيقات. Voice effect. نسجل بقى، نعرف تسجيل. ازاي نضيف ملف خارجي. 12. Record button. زر. ده تسجيل ريكورد الصوت. طبعا اللي تعرض لنا لها، قلنا دي من خلالها بنسجل من داخل التطبيق. هنا Audio file button. زر. اوديو فايل، ممكن نضغط عليها هكذا. اختيار ملف صوتي. التنقل إلى أعلى. بقول زر. لك اختيار ملف صوتي. نركز جدا لان احنا عندنا هنا تقريبا 4 ازرار غير مصنفين. اختيار. Location. Storage emulated. Icon. اول زرار غير مصنف ده تنبيه. Comma folder cannot be read. في الجزء العلوي. إيقاف. بيفتح لو انت مثلا عاوز تنشئ اختيار فولدر ملف او صوتي. كده. Icon. Comma. Storage. Icon. طيب Icon. تاني واحد اللي هو غير مصنف Icon. ده بيعرض لنا ايه؟ Icon dot data storage. ده اللي بيعرض لنا الملف. يعني اول زرار لو احنا عاوزين ننشئ مجلد او بيعرض لنا المجلد اللي هو مجلد الحفظ. تاني حاجة تاني زرار اللي هو غير مصنف ده بيفتح لنا ذاكرة التخزين يعني. Icon dot movie recorder. ندور. Icon dot system Icon dot CC. Icon dot provider. طبعا الذاكرة دي ذاكرة الهاتف. ندور على ايه؟ Icon dot video shelf. Icon Android. Icon. نختار مثلا ملف يعني. Icon filmmaker. Icon lazy list. Icon MIUI. Icon movie recorder. Icon Moshif Noor. Icon movies. Icon MIUI. Icon movie recorder. Icon music. Icon وليكن نختار Icon. ميوزك. delete. زر غير مفعول. نركز لان احنا فتحنا ميوزك مثلا. rename. select. زر إيقاف. Icon. Icon dot thumbnails. Icon. Icon. Icon upnet. delete. Icon. نفتح Icon. مثلا delete. زر. Icon. storage emulate. Icon. طبعا ما فيهوش حاجه رجوع. الملف يعني الميوزك ده ما فيهوش حاجه. احنا بندور على الملفات. لا. زر. هل ترى؟ لا. نعم. زر. لا. تسجيل. play item. play menu open. record audio file. طبعا اوديو فايل تاني. اختيار. location. storage. Icon. عرض لنا الملفات. Icon dot thumbnail. هنختار Icon dot UXX. Icon dot video. Icon Android. Icon black box. Icon call record. Icon cube call record. Icon DCIM. Icon download. Icon filmmaker. Icon lazy list. Icon MIUI. Icon movie recorder. Icon Moshif Noor. Icon movies. Icon MIUI. نختار من هنا Icon. مثلا من مسجل الصوت. Icon. Icon video. Icon share me. Icon gallery. Icon. Icon. Icon gallery. Icon share. Icon video. Icon debug log.
icon. Sound recorder. ايوه مسجل، اللي هو المسجل. select rename زر delete icon 7 icon ده طبعا 27 اللي هو اسم الملف. طيب delete زر انا اقول لك delete rename select وهنا زر كلمة select نضغط على select. تسجيل الصوت بس audio كده. file button زر كده تسجيل نضاف الصوت. كده نضاف الملف معانا. نشوف. play item خروف 27 سبتمبر 4 مساء و58 دقيقة. طبعا بيقول لنا Dot اسم wife. الحاجات، اسم المؤثر مع اسم الملف. طب هنقول احنا ضغطنا هنا وما اشتغلش ليه؟ هو يمكن ما يعيب هذا التطبيق هذا الامر يعني. انا ما جربتوش الصراحه الا وانا يعني بتاع مش عارف هل هو بيتعارض مع مسجل الشاشه ولا ايه. المهم وليكن احنا اخترنا play الملف item بطيء 27 وليكن بطيء. المزيد من الخيارات طيب زر بنختار المؤثر اللي احنا عاوزينه. طبعا احنا سامعين مؤثرات التطبيق وعارفين احنا عاوزين نختار له مؤثر ايه. بعد ما وقفنا طبعا بنضغط على مزيد من الخيارات نفيد حفظ بصيغة MP ويعني حفظ مثلا اهو. تسجيل الصوت المزيد من الخيارات حفظ. زر تسجيل الصوت. بتحافظ مجرد ما بنضغط بيتحافظ المؤثر الصوت. طيب ده بالنسبة menu open زر تسجيل المزيد play المزيد ده بالنسبة menu open. لكيفية التسجيل المزيد من الخيارات زر وكيفية استيراد الملفات. بعد نافذة كده استخدم آخر تسجيل هنا بيقول لنا استخدم آخر تسجيل. آخر تسجيل احنا كنا مسجلينه لو احنا عاوزين نعدل عليه تاني بنجده موجود هنا. إعدادات هنا إعدادات. إيقاف التسجيل. طيب رجوع إعدادات زر. احنا طبعا تعرضنا لها. تسجيل الصوت تسجيل منيو اوبن هنختار. قائمة تم تم التحديد تسجيل الصوت. طبعا هو معمول تسجيل الصوت. تشغيل الأصوات تم حفظ الصوت. تشغيل الأصوات المباشرة منيو اوبن طيب زر تشغيل الأصوات المباشرة. 17 دقيقة وصفر ثانية بدء التسجيل. 17 دقيقة وست ثوان 17 دقيقة وتسعة ثوان. تمام التسجيل بس منيو شغال اوبن بتأكد زر يعني. تشغيل الأصوات المباشرة. المهم كده احنا اخترنا. بيقول لك تسجيل الأصوات المباشرة نكمل. تشغيل الأصوات أهو. المباشرة. اتعدلت بقى اسمها تشغيل الأصوات المباشرة. play item إنسان أليس 3 نشغل مثلا play item play item فضاء 2 27 play item فضاء. طيب نفهم مع بعض ايه اللي حصل. حصل طبعا خلل 18 دقيقة و30 ثانية 18 دقيقة و35 طيب في التسجيل. حصل هنا خلل في ايه؟ لان طبعا انا بستخدم المايكين الاثنين لمسجل الشاشة. فطبعا لما انا ضغطت على تشغيل الاصوات وضغطت على مؤثر عشان اتكلم فتعارض فسمعنا الصوت ده. انما طبعا لو احنا ما بنسجلش وضغطنا على المؤثر واتكلمنا هنتكلم كأننا بنتكلم في ميكروفون بالظبط يعني. ده كان الفيديو. ان شاء الله تستفيدوا بيه. الكاميرا اتصالات واصلة 19 دقيقة و8 ثوان واصلة. ان شاء الله تستفيدوا بيه يعني ان شاء الله. ولا تنسوا الاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.